السلام البنات، اليوم جبت لكم ماسك زوين بالسويله اللي كنقولوا حنا في المغرب، يعني البطيخ الاصفر. غادي تشدوها تحكوها تعصروها مزيان، تاخذوا العصير ديالها بحال هكايا، وغتضيفوا عليها النشا والدقيق الابيض، وغادي تخلطوا مع بعضياتهم مزيان، وغديروا مع البشرة ديالتهم تكون نقية. ومن خصائص هذا الماسك انه كينظف المسام من الاعماق، وكيخلي البشرة ديالتنا نقية، وكتبان على واحد الاشراقه، وكتحيد حتى الحروق ديال هاد الشمس. مع تعرفوا دابا مع الصيف والبحر وداكشي ضروري كتحترق البشرة ديالتنا. وها الماسك ها هو وجد، شوفوا كيفاش كيكون البنات. كنديروه على البشرة ديالتنا، كتخلوه ينشف حتى 20 دقيقة، من بعد كديروا حركات دائريه شكل gommage صافي وكتغسلو. من بعد كديروا شي مرطب عندكم. من احسن تستعملوا هذا الماسك بالليل، من احسن تستعملوه بالليل باش تلقاو نتيجة زوينة. ها نتوما البنات كديروا الماسك بحال هكايا، نتوما عارفين كيفاش كديروا الماسكات. تقابل لكم على البشرة ديالكم مزيان بحال هكايا، وكتخلوه ينشف لمدة 20 دقيقة وكتغسلوه.